كلمي لي فرح عافاك. واخا هي الاولى. سلام كان. فين هي فرح؟ ما تنجيكنيش انا خويا. فرح راه الفوق وما بغاتش تشوفك، هادشي اللي كاين. وعلاش؟ شوف كريم اخويا، والله ما باغي نخسركم بالله، بغيتكم تبقاو clients ديالي وانا ما ليا والو في هادشي، داكشي بيناتكم انت وياها. غير قولي لي دابا، عارفك انت غير مسخرة، قولي لي شنو قالت لك. داكشي اللي كاين اخويا، قالت لك انتم ما درتوش معاها خدمة ديال ولاد الناس وهادشي اللي كاين. ولكن انا ما درت والو، عفاف اللي دارت كلشي، زعما انت راك شاهده. لا ولكن اخويا فرح قالت لي بلي انت كنتي تما ملي ولدات. انا كنت ما نكرش. وعلاش خليتي اخويا عفاف تدير ليها ولدها؟ اسمح لي. شوف هما راه متفقين على داكشي دابا. من الاخر نطلبك طلبه عافاك، لا ما خليني غير نشوفها ضروري. شنو نقول لك؟ فرح باش نبقاو ساكتين، انا ما كنبغيش نشوفك بحال هكا، ثقي بيا هاد المرة انا غادي نخليك تشوفي مولاي احمد وترد عليا كاع كي جيتك. دابا انا بغيت نثق فيك ياك، وانت اللي خليتيها تاخذ ليا قدام عينيا. وصافي واش انت عاجبك الحال؟ انت عايشه هنا وانا عايش لهيه، انت راك موت مولاي احمد، موت ولدي. مغا بالفم. ان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. سمعتي الفهم؟ صافي واش انت غتبقاي عايشه هنا مع نعمه؟ نعمه بعدا فيها الخير، سكنتني عندها ما خلاتنيش في الزنقة. غادي تاخدي فلوسك ان شاء الله، ما غادي تبقاي محتاجه لحتى شي واحد. بغيت شي فلوس، بغيت ولدي. شوية كيفاش غادي ندير لك دابا؟ كتلوي لي دراعي ولا شنو؟ انت كتعرفي عفاف كيفاش دايرة. صافي انا قلت لك غادي نخليك تشوفيه، غادي ندير جهدي. صافي دابا عليك سكت سكت، ما بقيتش باغا نسمعك، بعد مني. يلا سير بحالك، سير بحالك. صافي واخا. يلا يلا يلا.